السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لغاية لما كده نبقى محترفين ومعانا كده أدوات اللي هي تسجيل المقاطع زي الناس التانية. استحملوا بقى ان انا اقعد امسك بتاع دي كده وحاجات غريبة يعني. الجزء اللي فات كان عن ايه الاحداث اللي حصلت في حياتي وخلتني اخذ قرار التقديم للهجرة الى كندا. الجزء ده خلينا اتكلم معاكم. طيب ما بعد ما قدمت انا وصلت معاكم لانه طبعت النموذج، مليت المعلومات وبعت الطلب بالبريد العادي الى لندن، اداره الهجره في لندن، طبعا مع الشيك اللي فيه المبلغ الرسوم. وده كان المبلغ الوحيد اللي انا يعني كنت هخسره في الموضوع ده. فالخساره ما كانتش كبيره مقارنه لو كان مثلا الواحد هيدفع مبالغ كبيرة كان ممكن يفكر 100 مرة هل يقدم ولا ما يقدمش. رميت الورق في البريد. بصراحة ما كنتش في الاتجاه اللي هو ان انا عايز اهاجر. انا كل اللي كنت عامله ان انا امسك العصاية من النص، بلاش تكفي الباب، حاول تفتح الباب ده وخلاص. فما كنتش عارف المستني انه تحصل حاجة تلغي الحكاية دي كلها. ده اللي انا كنت مستنيه. فما كنتش مهتم جدا صراحة بحكاية بالهجرة. بعد ما بعت الورق كمان كنت بقول لنفسي ايه اللي انت عملته ده، وديك خسرت ال5000 على الفاضي وانت مش هتهاجر، كلام من النوع ده. آه بعد اسبوعين، هو مش فاكر بالضبط كام، يمكن عبد الرحيم يقدر يصحح لي لو هو لسه فاكر. لقيت عبد الرحيم بيقول لي انه اخويا بيقول لي انه الورق بتاعه رجع. قالوا له انه هم اوقفوا البرنامج حاليا، او اوقفوا استقبال طلبات على البرنامج اللي هو كان اسمه الفيدرال سكيلد وركر، ولسه موجود الى الان. بس اوقفوا استقبال الطلبات لان هم بغيروا في النظام. فاعتذروا منه وقالوا له يبقى يقدم بعدين بعد لما النظام يتغير، ورجعوا له حتى الشيك بتاعه. انا فرحت، قلت يا سلام، خلاص اهي من عند ربنا اجت، بركة يا جامع زي ما بيقولوا. وخلاص. آه، استنيت انا كمان يجيني ورقي والشيك بتاعي، ودينا حولنا والباب اتقفل وخلصنا. شهر، شهرين، ثلاثة، أنا فاكر أنا قدمت في شهر 5. طبعا اعذروني التواريخ ممكن ما تكونش دقيقة، أنا صحيح كتبتها في إحدى المواضيع، فأنا هحكي من راسي دلوقتي وهعمل رابط للموضوع الأساسي اللي أنا كتبته. م- فلو في اختلاف شهر ولا شهرين محدش يزعل مني. ففاكر أنا في نهاية السنة بقى وصلني رسالة من إدارة الهجرة على البريد بتاعي اللي هو كان في الشركة. أنا فاكر لما فتحت الرسالة أو الصندوق البريد بتاعي هناك وشفت رسالة، خلاص كنت متوقع أن أنا هي دي الرسالة اللي بتقول نفس الكلام اللي اتقال لأخويا. لكني فوجئت ان هم بيقولوا لي في الرسالة انه الحاقا للخطاب السابق اللي وصل لك قبل كده، ان احنا ده رقم المعاملة بتاعتك او رقم الطلب بتاعك. احنا دلوقتي عايزين نطلب منك، او يعني بنرسلك الرسالة دي، عايزين الطلبات الآتية، وكان في قائمة بكل الحاجات اللي هم عايزينها. صراحة كانت مفاجأة كبيرة. حاجتين: اولا اخوي اللي ارسل قبلي قالوا له احنا في نظام جديد، وانا ربنا اراد ومشيت، ما اعرفش، سبحان الله. تاني حاجه معنى الكلام انه ارسلوا لي حاجه قبل كده ما وصلتنيش. فدي في مشكله في البريد، في البريد بشكل عام. دي برضه حاجه قلقتني، ايه اللي ممكن تاني يرسل وانا ما يوصلنيش. كان المطلوب اظن، مش فاكر بالضبط هل هم كانوا مديني 3 شهور او اكتر او 6 شهور علشان ابعت الورق المطلوب. الورق زي ما قلت لكم كان عندي، ودي كانت حاجه كويسه. الحاجه الوحيده اللي ما كانتش موجوده لغايه وقتها يعني اللي هو الفيش والتشبيه. انا كنت عملت فيش والتشبيه الى سنه 2005 لما كنت في الرياض. ففي سنتين بعد كده، انا دلوقتي بتكلم على 2008، اخر 2008، ففي 3 سنين من اللي كنت عايشهم في السعوديه ما فيش فيش وتشبيه اليوم. بس قلت ايه، ابعت، يعني هو ده اللي موجود. انا برضو لسه مش عايز اتعب نفسي اكتر من كده. الحاجه الوحيده اللي عملتها
رحت ترجمت الورق بتاعي عند طبعا مكتب ترجمة معتمد، وبراحتي برضو مرة تانية. أنا فاكر أن أنا تخطيت الفترة اللي هم ادوها لي، وبعتها بعد كده ونسيتها. نفس الكلام، بعت الترجمة حتى بدون اختبار الايلتس. كتبت لهم ورقة انه انا اعتقد ان الانجليزي بتاعي كويس، واعتقد انه دي الدرجات بتاعتي في الانجليزي بناء على ان انا درست في جامعة بالانجليزي، وان انا بشتغل في شركة انترناشونال دلوقتي والكلام ده. كنت يعني مرة تانية مش مهتم ومستني حد يقول لي والله انت بتدلع فبلاش، خلاص. وصلني رد منهم بعدها على طول. الكلام انا زي ما قلت هي 3 شهور 4 شهور، يعني نتكلم على ابريل مثلا او مارش 2009. وصلني قالوا لي انه انت في عندك مشكلة في الفلوس، انت ما بعتش فلوس كاملة. فانا بعت لهم ايميل افتكر ان انا لا الفلوس كاملة، وعملت لهم الحسبة ويعني ونفس الكلام، ما عملتش حتى فولو اب عليهم ولا متابعة. آه، زي ما انا قلت يمكن كنا في مارس وقتها. قعدت لغاية شهر يونيو. بعت لهم او 3 شهور يعني، بعت لهم بعد كده قلت لهم يا جماعة انتوا ايه الحكاية، انتوا لسه مستنيين فلوس ولا ايه؟ فقالوا لي لا، ردوا علي على الايميل قالوا احنا بعتنا لك من شهرين طلب للايلتس انك انت تعمل ايلتس. طبعا ما وصلنيش الكلام ده، فدي تاني مرة ينبعت لي حاجة على البريد وما يوصلنيش، فطبعا الواحد قلق اكتر واكتر. فرحت فتحت لنفسي بريد خاص في برا في احدى الشركات الخاصة السعودية. آه، المهم بعت لهم قلت لهم ما ردتش عليهم، افتكر اني ما ردتش عليهم. بعدها بفترة كده مثلا 3 شهور تانيين، يعني شهر 10 11 لقيتهم باعتين لي بيقولوا لي انت ما بتعملش جديا معانا، واحنا لو ما وصلناش اللي هو الايلتس ممكن نقفل الملف بتاعك. انا بصراحة ما كنتش يعني كنت قدمت وقتها على امتحان الايلتس، وكنت عملت الامتحان فعلا. وكانت النتيجة لسه ما ظهرتش، بس ظهرت انا فاكر بعد الرسالة بتاعتهم بشوية. فرحت بعتها لهم على طول، شرحت لهم قلت لهم اللي حصل كذا كذا كذا، بس مواعيد ان انا اخذ الايلتس الى اخره. احنا كده في اخر 2009. الملف لسه عندهم، يعني اعتقد انه اكتمل خلاص، لانه ما وصلنيش حاجة بعد كده الا بعد سنة. فبعتوا لي بعد سنة بيطلبوا اللي هو الفيش والتشبيه. زي ما قلت لكم كان فيش التشبيه بتاع السعودي لغاية 2005، فبعتوا طلبوا فيش وتشبيه أحدث. وطلبوا برضو كشف حساب مرة تانية. كنا في نهاية 2010، وأنا إلى وقتها وأنا يعني ماشي بهدوء ولسه الفكرة ما كانتش مختمرة فعلا في دماغي، بس كنت ماشي مع الإجراءات. عملنا الفيش والتشبيه وبعته ليهم مع طبعا اللي هو الحساب البنك، وبرضه نسينا الموضوع. لغاية صيف 2011 أنا فاكر كنت في مصر في الأجازة، فإجاني إيميل إنه إحنا بعتنا لك الميديكال من شهر 6 أو 5، وإنت ما عملتوش لغاية دلوقتي وما جاناش حاجة منك. فأنا برضو كالعادة قلت لهم يا جماعة أنا في مصر، يمكن يجاني وأنا في مصر ولا، بس ما وصلنيش، فممكن تبعتوا تاني. بعتوا قالوا طب ابعت لنا صورة. فبعت صور تاني لينا احنا كل العيلة طبعا، وارسلوا لي تاني الطلب بتاع الميديكال. كنا في شهر، اذا انا مش غلطان، 8/9/2011. عملنا الميديكال في الدمام لما رجعنا. وبعد كده بعتوا لي، كان هم كمان بعتوا لي اللي هو بيسموه ايه، الفلوس اللي بتدفعها دي الرايت، مش عارف ايه، RFP ولا حاجة زي كده، نسيت اسمها. الفلوس اللي هي بتاعت الإقامة نفسها أو حاجة زي كده. مهم. فأنا برضو بعت مع الميديكال طبعا بيبعتوا اللي هو بتروح تشوف قائمة الدكاترة المعتمدين، وبتروح تسجل عنده موعد، وبيعمل لك فحص كامل، وبيبعت هو النتائج مباشرة للمكتب في لندن. وأنا بالمقابل عملت تشيك في البنك بالمبلغ اللي هم طلبوه، أظن كان $1000 برضو.
وبعته. طبعا لسه ما فيش تأشيرة، ما فيش حاجة، بس الأمور ماشية كويس. في شهر 12 أنا فاكر كده، في آخر 2011 بعت لهم أسألهم ها إيه اللي حصل، فين الورق بتاعي. فقالوا لي الشيك احنا رجعنا لك الشيك بتاعك الأخير ده. ليه يا جماعة رجعتوا لي ليه؟ لأنه كان في معلومة غلط. البنك اللي هو المفروض يسحب منه وحاجة كده، البنك عندي عمل حاجة غلط. فطبعا رحت للبنك وخناقة، وانتوا خسرتوني ومش خسرتوني، وعملنا شيك تاني ولغينا الشيك ده، رغم انه ما كانش يعني لما بعتوا لي بس ما وصلنيش برضو الخطاب بتاعه. فهي الحكاية كانت مملة بالنسبة للتواصل. بس كانوا صراحة بيردوا علي على ايميلات، يمكن هم عندهم فاهمين ان السعودية فيها مشكلة في البريد العادي، فكانوا بيردوا على الايميلات بشكل مستمر. فقلت لهم يا جماعة ما وصلنيش الشيك، بس رحت البنك واتخانقت معهم، وكان عندي صورة للبنك ووريتهم المشكلة بتاعتها فين. فعلا لما انتبهت لما عملوا الجديد وضحت المشكلة عندي، انه في كده في بعض المعلومات كانت ناقصة. المهم عملوا لي واحد جديد، بعته لإدارة الهجرة في لندن مرة تانية. وخلال شهرين، احنا في 2012 بداية 2012 أظن، في أوائل مارس 2012 بعتوا طلبوا اللي هو جواز السفر مع صور جديدة برضو. ودي كانت بداية مرحلة تانية في حياتي. دخلت أنا طبعا يعني بعد ما بعت الجواز السفر بالبريد المستعجل برضو. بدأت وقتها زي ما قلت لكم في مقطع أنا شرحته قبل كده، أو تكلمت في الموضوع ده عنه، يعني إنه هو وقتها دخلت أدور في النت، طب هي الجوازات هتجيني إزاي، ولو ضاعت ولو ما ضاعتش، بتبدأ الهواجس في إيه. الواحد أنت بريد، طب البريد العادي ما كانش بيوصلني، طب إيه اللي هيحصل؟ لغاية لما عرفت إن هم لا بيبعتوها بالبريد المستعجل، هم كمان فيديكس أظن. وما تخافش يعني الحكاية دي مش. وفعلا قبل ما يجيني الجواز، انا فاكر في مكالمة حصلت، مش فاكر انا اللي اتصلت بالسفارة اسأل ولا هم اللي كلموني انه جوازاتك جاهزة وبكرة هتكون عندك، حاجة زي كده. وفعلا استلمت الجواز السفر بتاعي عليه التأشيرة، انا والاولاد طبعا والعائلة، في اول ابريل 2012. كانت التأشيرة طلعت بتاريخ 19 مارس. 19 مارس ما نساهوش طبعا لأنه هو تاريخ ميلادي. وبكده بدأت المرحلة الجديدة في التفكير. تأشيرة على الجواز، عندي موعد هتنتهي التأشيرة فيه، كان في شهر 10 2012. لازم أخذ قراري، هروح أنزل ولا لا، الهجرة أقوم بيها ولا لا. طبعا وأنا بتكلم دلوقتي الموضوع واضح، لأن أنا خلاص أنا هاجرت فعلا. لكن وقتها كان فعلا السؤال هعمل إيه بعد كده. الشركة لسه أنا فيها كويسة جدا، وفي تقدم وفي ترقي، الأمور ممتازة، ما فيش أي مشاكل، وفي المقابل التأشيرة بقت في دي. الحلقة الجاية إن شاء الله، أو المقطع الجاي، هاخدكم معايا في إيه اللي خلاني أخذ القرار وقتها، القرار النهائي، وعلى إيه، على أي أساس أنا أخذت القرار. شكرا للمتابعة مرة تانية، شكرا للتعليقات الجميلة، شكرا لكل حاجة بتعملوها دعما لي. ونراكم على خير.